مريم، شنو رايك انت؟ والله انا je sais pas ce que je vais dire، mais نقول بالكشي كان عطاوك un autre rôle différent، معناتها حاجة عكس الكوميدي، بالكشي خاطرك ما تضحكش. معناتها ما نعرفش، انا تظهر لي معناتها ما عرفتش، انا ما تضحكنيش، معناتها ماهوش ضامر برشا معناتها je trouve. donc peut-être que ils ont vu la même chose que انا، ils t'ont proposé حاجة عكس اللي انت تعمل فيها. كاكم معاها صفقوا، كاكم معايا صفقوا، كاكم معاها معاها ما صفقوا. صفقوش، كاكم معاها ما صفقوش، كاكم معايا صفقوا. بلا سامعني، طب معناتها شنو انت كلهم ولا ما يعجبوكش معناتها شنو؟ انا ما يضحكنيش. معناتها مش معناتها للدرجة انا quand je trouve même. que بالحق bon، فما d'autres personnes qui me font rire، la vérité lui il me fait pas rire du tout. معناتها بكشي انا ما نفهمش زمارك. انت تقتلني بالضحك. ليه؟ انا ما نضحكش، والله لا نضحك، والله ما نضحكش. ولا تضحك. ما نضحكش، ما ليه حالك يضحك مش انت تضحك. Ça me dérange pas، ça me dérange pas. يرد بالك. ما عنديش فرد ضمار انا وياه، c'est pas le même niveau نتاع ضمار. معناتها انا ما يضحكنيش حتى طرف، معناتها حتى تو كي عمل سكيتش قبيلة ça m'a pas fait rire، peut-être que انا ما عنديش فرد. ايه رايها. معناتها فما des comédiens يضحكوني، فما des comédiens هي يضحكوا جوها عباد، اما انا ما يضحكونيش. يضحكونيش. على فهمت؟ l'anglaise على روحها. فهمت؟ c'est pas معناتها مش حاجة. باه.